من فضلك اضغط لايك واشترك في القناة. حياكم الله في هذا الفيديو الجديد ضمن سلسلة أنت تسأل ومصطفى لايف يجيب. مجموعة من الأسئلة اللي تكتبون لي إياها في التعليقات أحاول إني أجاوب عليها كل أسبوع، أختار الأسئلة الأكثر شيوعا وإفادة وفائدة. قبل ما نبدأ جهز كوب الشاي. انتي والمكسرات، وخلوكم معايا بتستفيدون من هالفيديو. تعطونا لايك، تشتركون في الحساب، ايش رايكم؟ مشاركة من الأخ العزيز حازم الهلالي يرد على سؤال أحد الأخوات، تقول جاني تقييم في المدرسة الفلانية، أقدر أعيد التقييم؟ أنا جاوبت في الحلقة السابقة بأنه لا يمكن إعادة التقييم في نفس الحال. يعني الآن أنت قيموك ورسبتي، تقولون بعيد من جديد، ما يعيدون. لكن الأخ العزيز حازم أفادنا بهذه الإجابة، يقول إن بعد حجزك حق الموعد الأولاني رحتي ولا وفقتي ورسبتي، انتظري 30 يوم ثم احجزي تقييم من جديد في مدرسة ثانية. وصارت معي، يبدو يمكن أعتقد أن الكاتب أخت بس مستخدم اسم مذكر يمكن. على كل حال يقول أنا جرت بعد 30 يوم، أخذت موعد ثاني وتقيمت وأخذت 6 ساعات واستفدت. السؤال الثاني من الأخت نورة أحمد، تقول هل الأخطاء البسيطة في الاختبار العملي يعتبر رسوب؟ طيب، كما ذكرنا في الفيديوهات السابقة، عند الاختبار العملي توجد عندنا نوعين من الخطأ. في أخطاء فورية الرسوب، لو ارتكبتيها على طول ترسبين، وذكرت سابقا لكن شوفوها مكتوبة، يعني ممكن تقرونها تستفيدوا منها. الأخطاء اللي تؤدي إلى الرسوب الفوري. وفي أخطاء، جوابا على سؤال أخت نورة، في أخطاء أخرى إذا تجمعت هالكثر عدد تؤدي إلى الرسوب. لذلك قدر المستطاع تجنبي أنك تخطئين حتى لو كانت أخطاء بسيطة، حتى لا يتجمع عليك نقاط تؤدي بك إلى الرسوب. عندك سيارة؟ عندي لك متجر عند أشياء حلوة، متجر زين النسائي لمستلزمات السيارة، لا يفوتك. حياك، تعال يشوف إيش عندنا. الأخ العزيز بندر زعلان ومغتاظ، يقول لي استح على نفسك، قال بنتي تسوق، قال بنتي سوت حادث. القصة طبعا ان بنتي سوت حادث بسيارتي، حادث بسيط الحمد لله وكلفنا مبلغ وقدره. وانا يعني ظهرت في فيديو اني انا اقول تفداها السيارة وتفداها كل شيء، اهم شيء بنتي سالمة. وسؤال ثاني جاني وقال لي واحد هل يا ابو محمد بتعطيه السيارة مرة اخرى؟ فجاوبت نعم، بعطيه السيارة مرة والثانية والثالثة، لان كلنا احنا عرضة للحوادث. حتى انت يا بندر يلي استعريت من قولي ان انا اعطي بنتي سياره او بنتي سوت حادث، حتى انت الله يحفظك ان شاء الله، حتى انت معرض انك تسوي حادث. القاعده كل من يقود سياره فهو عرضه للحوادث، ولكن الشاطر اللي يتجنب بعض الاخطاء، والله خير الحافظين. على رسلك يا بندر، بتسوق بنتك. الاخت فاتن تقول هل ابو محمد تنصحني اشتري سياره من تطبيق سياره؟ طبعا هذا السؤال يجيني بشكل متكرر خصوصا في الفتره الاخيره. أنا شخصيا ما شريت من تطبيق سيارة حقيقة ولا جربت، ولكني أعرف ناس اشتروا. طيب هل يا أبو محمد تعرف ناس اشتروا وطلع الموضوع نصب واحتيال؟ ما شفت، ما أدري، ما شفت. ولكن جوابي هذا لا يعني أني أنا أقول يس أو لا، ثقة أو غير ثقة، بس أنا أنقل لكم أن أنا أعرف ناس شخصيا اشتروا واستلموا السيارة وأمورهم طيبة. الأخت حميدة الموسى تقول هل إذا جيت أقترب عند مطب أشغل الفلاشر؟ يفترض مثل ما أن أنت انتبهتي أن أمامك مطب، السيارات الأخرى لأن مع التركيز في القيادة يفترض أن أنت تكشف عن الطريق وتعرف من بعيد إذا في مطب أو لا، أو إذا في لوحة إرشادية. ويمكن بعض الطرق ما فيها لوحات ترشدك بأن هناك مطب، لكن هي من الناحية القانونية لا، ما لها علاقة، ولكن ممكن تطوعا منك تنبهين اللي وراء حتى لا يتفاجئون، خصوصا بعض المطبات تجي بشكل مفاجئ. الأخت أشجان بدر تقول الله يبارك فيك أخ مصطفى، مجرد استفسار. تقول سجلت في جامعة الأميرة نورة 30 ساعة، سؤالها أنها لو رسبت في الاختبار النظري أو الاختبار العملي هل يعاد وعليه رسوم؟ نعم، الاختبار العملي أو اختبار النظري إذا رسبت فيه تعيدين رسوم رمزية لإعادة الاختبار، ثم يعطونك موعد تعيد الاختبار مرة أخرى. الأخت بسمة الخجولة تقول أنا ما أعرف شيء عن السيارة، تقول سجلت 30 ساعة في جامعة الأميرة نورة، هل يعلموني كل شيء من الصفر ولا لازم أكون متعلمة؟ هذا الجواب على
جوابي على هذا السؤال بأن مدارس تعليم القيادة يعلمونك أساسيات وقوانين القيادة من ابتداء حتى النهاية. ولكن انتبهي لما نقول يعلمونك مثل المدرسة، مو يعني يصبرون عليك إذا أنت كنت مرة ما تعرفين شيء وتحتاجين وقت، لا هم يعلمونك ويعطونك ساعات محددة وحصص محددة. إذا أنت من النوع اللي تحتاجين وقت أكثر هذا شيء ثاني، يحتاج أنك تعتمدين على نفسك، أنك أنت تدربين، تشوفين فيديوهات، تقرين كتب، ترجعين إلى دروس مصطفى لايف تلاقينها جدا مفيدة. بس غالب الناس يدخلون مدرسة تعليم القيادة ويتعلمون ثم يستلمون الرخصة بعد الاختبار والنجاح. جاني سؤال من الأخت أم فهد تقول: أبو محمد، إيش رايك في تركيب كاميرا داش كام في السيارة وشنو تفيد؟ طيب أنا بعطيكم معلومة، هذا نموذج من كاميرات الداش كام. طبعا كاميرات الداش كام أشكال وأصناف واجد. فكرة كاميرا الداش كام هي أنك تحطها في الزجاج الأمامية وتصور لك وتوثق لك ما يجري أمام السيارة وأنت قاعد تسوق، حتى إذا ما صار حادث لا سمح الله أو مشكلة، الكاميرا بدورها أنها ترصد وتحفظ حقك. ولكن لننتبه، هناك فرق ما بين كاميرا الداش كام وهناك كاميرا مراقبة. كاميرا مراقبة ذي اللي تحطها على المبنى في بيتك في السور وتطالع فيه السيارة وتراقبها، ولها طرق ثانية. أما الداش كام لا، طبعا الداش كام أكيد ذي دورها أنها تشتغل مع السيارة وتطفي مع السيارة، وتقدر بطريقة أخرى تخلونها تشتغل مع السيارة، تشبكها مع البطارية مباشرة. طيب السؤال الأهم أنه أنا أبي كاميرا ورا وخلف. إذا تلاحظون أنتم الغالبية العظمى يحطون كاميرا أمام ترصد لك أمام، نادر تصير المشاكل خلف. لذلك بتشوفون في المتاجر أغلب شيء يركزون على الكاميرا اللي تصور من الأمام. الكاميرا أسعارها تتفاوت من 20 40 50 ريال، 100 ريال، 300 400 500 1000 إلى ما لا حد. تقدرون تشترون من السوق، بتحصلون أشكال وأصناف، وتقدرون تشترون من متجر زينة، احنا متعاقدين معاهم، عندهم بعض الكاميرات لكم خصم 10% إذا أنتم كنتم من متابعين مصطفى لايف، وتقدرون تشترون من أي مكان ثاني. لكن أهم شيء احرصوا على أن هي تتحمل وتقاوم حرارة الشمس اللي عندنا. يلا قولوا وياي: دمتم بود. يلا أسمع، قولوا: دمتم بود. إيش رأيكم تكتبون لي أي سؤال عندكم عشان أجاوب عليه في الحلقة القادمة؟ كتبوا لي أسئلتكم واستفساراتكم.